وفي مساء يوم الاثنين وبالتحديد تاريخ 25 في أبوابها وهلوا عليها أطفالها واستقبلوا أطلع الله أطفال تمهيدي أجيال المنار اللي كانوا متميزين بحضورهم ونشاطاتهم، وأكبرت علينا عواطف اللي حصلت على لقب فراشة الروضة وبخطوات من تمهيدي جنى. ويا هلا بسارة اللي كانت متميزة بحضورها ونشاطها. وعاد هذه نانا اللي بهرت كل المعلمات. وبعدها جانا البطل نواف وصقر اللي كانوا متميزين بنشاطاتهم ومشاركاتهم. وبعدها جانا البطل عبد الإله. ويا هلا بيزيد البطل. وجانا الخير جانا وهذا هو عيسى. وأقبل علينا الأسد ماجد. وأقبلت علينا كل الزين كيان. وشيخت كل البنات هذه هي الجوري. واللي حضورها أبهر كل المعلمات الكادي. وزهرة من بين الأزهار هذه درر. وأقبلت علينا دانا غالية وثمينة مثل الدانا. ودخل علينا الشعل عبد الله وكان شعله من الذكاء. وجانا الخير جانا وهذا هو عبد العزيز. من حسن حظنا صار يوسف بصفنا. وشبوا البخور شبوا. وجانا سعود. ونجيتوا للشهامة تلقونها بالبطل راكان. بالمسك والعنبر عطرتنا مسك. وأقبلت علينا بنت الرجال غيوض اللي فيها كل الحلا. وشيخة البنات هذه